في صباح هادئ من ريف مصر، حيث تمتزج خضرة الحقول بزرقة السماء، يسير الراعي عبد الله على ضفاف نهر النيل، وقد التف حوله سرب من أغنامه البيضاء، وجهه مشوب بالشمس ويداه تحملان آثار العمل والجد، لكن عينيه تلمعان بحكمة هادئة تشبه صفاء الماء الجاري بجانبه. بجواره تمشي كلابه الأوفياء، اثنان منهما أحدهما بني اللون ذو عينين يقظتين لا تغفلان عن أي حركة، والآخر أسود يهابه الذئب ولا يقترب من قطيع عبد الله. الكلاب تعرف طريقها وتفهم إشاراته من دون كلمات. تحت شمس الضحى وعلى ضفاف النيل الهادئة تتناثر الأغنام كحبات لؤلؤ فوق بساط أخضر من العشب النضر، تأكل بهدوء وطمأنينة، كأن بينه وبينها لغة خاصة لا يسمعها سواه. الريح تداعب سعف النخيل، وصوت الماء المتدفق في النهر ينساب كأنشودة قديمة حفظها عبد الله منذ طفولته. يغمز بعصاه في الأرض كل بضع خطوات، يراقب الأغنام ويتلفت نحو الأفق البعيد، حيث يمتد الحقل ويذوب في ضوء الشمس الذهبي. وفي قلب هذا المشهد يبدو عبد الله جزءاً لا يتجزأ من الأرض، كأن النيل يعرفه وكأن الطيور اعتادت مروره. رجل بسيط لكن بداخله عمق الوطن وروحه، ريفي بملامحه ولباس. شجرة الجميز لها مكانة رمزية وتاريخية عريقة، خصوصاً في مصر والشرق الأوسط. تعرف بأنها شجرة ضخمة معمرة تتحمل الظروف الصعبة، ما يجعلها رمزاً للقوة والثبات. كانت تستخدم في العصور القديمة لبناء التوابيت، ما يربطها بالحياة والموت والخلود. ثمارها تشبه التين وتعتبر مصدراً للغذاء والظل، فترمز إلى العطاء والاستقرار. التركيب بين سحر الأرض الزراعية وشجرة الجميز، هذا التركيب ممكن يقرأ كتعبير شعري أو مجازي عن الارتباط العميق بين الإنسان والطبيعة، الانتماء للجذور والتاريخ، الهدوء والسكينة التي توفرها الأرض وشجرها، أو حتى كرمزية للحكمة والحياة البسيطة الغنية بالمعنى. لم تثمر بعد. هذا مكان ثمارها القديم. هذه إحدى فروعها المقطوعة. هذه إحدى قنوات المياه الصناعية التي يشقها الفلاحين لكي تروي أرضهم.